السلام عليكم الدراري، معكم محمد كودمان. ان شاء الله في هذا الفيديو غنجاوب على التعليق اللي دار هذا الشخص في الفيديو اللي قبل. المهم قال لك اشرح لنا المواقع اللي غنبيعو فيه تصاور اللي سميتو Fanvue. المهم اخويا بنشرح لك واحد النقطة اللي ضرورية باش تكون عارفه بلا ان Fanvue راه ما تقبلش المغاربه. يعني الا جيتي انت دخلتي ل Fanvue باش تكري account ك créateur، زعما باش تبدا تحط فيه تصاور داكشي، راه ما غيقبلوكش. انيشان غادي يحضروا لك الايميل ديالك، فاش غتبغي تعاود تدخل لشي حاجة راه غادي يحضروك نهائيا باش تدخل لل site ديالهم. المهم راه كاين حلول. كاين الحل الاول اللي كنتي انت باغي Fanvue ضروري يكون عندك، المهم كنتي باغي ضروري يكون عندك Fanvue. المهم كاين واحد الحل الاول، ولا كان عندك شي شخص كتعرفو من العائله، المهم ساكن في اوروبا ولا ال USA. المهم حتى في اوروبا ولا ال USA داكشي راه ما حاضرينهم، فهمتي؟ ساهل تكري account تما. المهم كتكون account vérifié، يعني غير قادو ليك تماك، غادي يخدم نيشان، غادي يصيفط لك المعلومات ديالو، صافي غتولي خدام، غتخدم Fanvue هنا في المغرب مزيان، حيتاش غتكون vérifié كانك شخص اوروبي، فهمتي؟ و المهم هذا كاين هذا الحل الاول. الحل الثاني هو تشري compte، يعني كتشري compte vérifié، تقدر تشري من Fiverr ولا كاين الدراري مغاربة تيبيعو account ديال Fiverr واقيلا بشي 60 دولار، 50 دولار هكا. المهم كاين هاد الصراحة هادو هما جوج حلول. ممكن Fiverr، Fiverr هو الاكثر امان اللي بغيتي تاخد منه. المغاربة يقدر ينصب عليك شي واحد ولا شي حاجه، ما تعرف صراحه، ما كاينش الثقه. ولكن Fiverr داكشي موثوق، Fiverr موقع عالمي، فهمتي؟ كلشي تيشري منه. ومهم كاين البدائل ديال Fanvue. البدائل ديال Fanvue عندك واقيلا شي ثلاثة ولا أربعة. المهم كاين أشهر واحد اللي معروف عندك تيليجرام. تيليجرام هو اللي تخدمو فيه المغاربة بزاف، وصراحة بحال Fanvue تيليجرام، تيليجرام زوين والله. انا صراحة المهم تنشوف اللي ما عندوش Fanvue يستخدم التيليجرام، يعني بالنسبة لي انا. وكاينين مواقع اخرى بحال داك Fansly، وقيلا كاين واحد site اخر تا نسيت عليه سميتو. ممكن Fansly، Fansly تا هو بحال OnlyFans، بحال ال Fanvue. ولكن هاد Fansly صراحة ما تيزعموش بنادم، يعني يقدر يدخل ليه بحال جمعتي trafic، بنادم ما يدخلش Fansly صراحة، ماشي بحال Fanvue ولا Fansly عندهم شعبية كبيرة. Fansly صراحة ما عندهاش الشعبية الكبيرة. ولكن صراحة انا تنقول لك انصحك بتيليجرام. يعني تيليجرام الا ما كانش عندك شي واحد من العائلة ولا ما كانش عندك زعما الفلوس باش تشري account Fanvue، راه خير بديل ليك هو تيليجرام. والمهم هذا هادشي اللي كان في الفيديو. ولا عندكم شي اسئلة اخرى، شي حاجة بغيتو تتعلموها من هادشي، المهم انا ما غاديش نخبي عليكم حتى شي حاجه. واي حاجه، يعني انت عندك شي سؤال، شي حاجة باش تعرفها على هادشي، راه انا نشرح لك اي حاجة في الفيديو، يعني ما غنخبي عليك والو.